السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة هنشوف فيه أماكن بلوف شحن وكمية فريون جولف 7. هنا هنلاقي مكان بلف اللو بريشر، هي نفس أماكن السكودا الاي 7 والجيتا، وده بلف الهاي بريشر. هما غالبية العربيات السكودا والأودي في الجنب الشمال. ادي البلف الهاي بريشر. هنلاقي كمية الفريون هنا على الليبل بتاع العربية، هي بتاخد فريون 134 وكميته 500 جرام. يا رب يكون الفيديو عجبكم. سلام عليكم.